بما أنه شفتكم تحبون سلسلة التجميعات، فاليوم نازل لكم بتجميعة الثالثة إن شاء الله، راح تكون ب690 ألف. وراح نبدأ أول شي عندنا اليوم واللي هي المذر بورد، واللي راح تكون B550M أوروس إليت. طبعا فتحنا المذر بورد مثل ما تشوفون بالنايلونة جديدة، هاي انطونا ستيكر وياها هدية، شكرا على الستيكر أوروس. فراح نفتح المذر بورد نطلعها من الكيس، واكيد نخليها على الكرتونة مالتها. المعالج اللي عندنا واللي راح يكون AMD Ryzen 5600 ايضا جديد، هو والكولر مالته الستوك. هذا المعالج ايضا من المعالجات اللي ما تحتاج تبريد حيل قوي، التبريد الستوك ماله راح يكون كلش كافي. بالمناسبة شفت أحد التعليقات كاتب إنه نسيت تحط معجون حراري. لا، ما نسيت، ولكن المعالجات الجديدة يكون المعجون الحراري موجود على الكولر بدون ما أنت تخلي معجون حراري. الرامات أكيد كينغستون فيوري 3200 ميجا هرتز DDR4، كل قطعة 8 جيجا بايت. فهنا طلعنا الكولر مثل ما تشوفون المعجون الحراري موجود عليه. راح نفك هالقطعتين السوداء وراح نجيب الكولر ونخليه، نشد الأربع براغي مالته ونركب كيبل الفان. سويت عقدة بسيطة بيه حتى الكيبل ما يكون زايد وشكله ما حلو. وهسه راح نجي للكيس. طبعا على الأغلب إنه أنت متوقع راح استعمل هالمرة غير كيس، وفعلا كذب، استعملت نفس الكيس واللي هو السيجماتيك اريا. اخوان عندي شوية كمية من هذا الكيس نوعا ما، فليش لا؟ والكيس رخيص، اغلبكم ما يحب يصرف هواي فلوس على كيس، فلهذا السبب دا اختار هذا الكيس بالتجميعات المتوسطة فما دون. فاللي يحب اصوات الانبوكسنج، فتح الصناديق وهاي الامور، اسمع صوت الكتر دا يقطع بالتيب. بصراحة الموضوع ساتيسفاينج. طبعا اللي متابع فيديوهات التجميعات راح يتوقع انه هسه راح اقول لا تنسى تخلي الايو شيلد. هالمرة لا، لان بوردات اوروس او مو كلها بس هاي البورد بالتحديد الايو شيلد مالتها يكون مدموج بالمذر بورد، ما يحتاج انت تركبه، يكون هو اصلا متركب على المذر بورد بدون ما انت تركبه لوحده. فهنا صارت هزة ارضية كذب، ضربت الستاند مال الموبايل بالغلط. المهم ركبنا المذر بورد بداخل الكيس، بس اكتشفت انه اكو اثنين من الستاند اوفس اللي هي القاعدة الصغيرة الذهبية اللي تقعد عليها المذر بورد ويدخل بيها البرغي مثل ما تشوفون، واللي هذا شكلها. ركبتها، وطبعا هذه حتى تشدها تقدر تستعمل بلايس او تستعمل ترنفيس خاص سكرو درايفر معين حتى تشد بداخل الكيس. فبعد ان حطيت الستاند اوفس اللي شفتهم ما كانوا موجودات، حطيت البورد، ركبت البراغي، وهسه راح نجي للباور سبلاي، واللي راح يكون هالمرة مو كريتوس، هالمرة الباور سبلاي ماس كول 650 واط. بالمناسبة هاي الشركة صينية واسمها غريب، بس هذا الباور سبلاي اني مجربه على اكثر من تجميعة، فاحصة على كروت اقوى بهواي من الكرت اللي راح نستعمله بهذا الفيديو، وعلى الرغم من هذا ما سوالي اي مشاكل ولا حتى رمش. فهذا الباور سبلاي جيد. مو اذا باور سبلاي من ماركة ما معروفة معناها خلاص 100% هذا زبالة وغير قابل للاستخدام. أنا شخصيا بحاسبتي الشخصية استعمل باور سبلاي من ماركة ما سامع عنها بحياتي، وعلى الأغلب انت همين ما سامع عنها بحياتك، بس حاسبتي صار لها من 2022 وإلى الآن ما انفجرت. فقط كون الباور سبلاي من ماركة انت ما سامع بيها او ماركة سمعتها مو ذاك الشي، لا يعني انه الباور سبلاي زبالة وما تقدر تستعمله. ففتحنا الباور سبلاي، ركبناه بالكيس، وهسه نجي للتخزين. بالبداية كنت راح احط M.2 وياها SSD، بس بعدين اكتفيت بال SSD الكينغستون لان شفت ال M.2 اخضر راح يخرب شكل التجميعة، فما ركبت ال M.2، ركبت فقط ال SSD ال 480 جيجا بايت من كينغستون. بالنسبة لكرت الشاشة استقرينا ويا ال RTX 2070 اللي أداءه مقارب لل RTX 3060 حبيب الشعب. للي يسأل شنو هذا الكرت، هذا الكرت منزوع من أحد سيستمات HP، فلهذا السبب تشوف انه بفان وحدة وشكله نوعا ما غير معتاد، بس راح تشوفون باختبارات الألعاب انه فعليا أداءه وحرارته ممتازات. وهسه راح اترككم ويا اختبار الأداء.
طبعا مثل ما شفتوا أداء التجميعة شقاقي. للأسف هذا الفيديو همين ما راح يكون بكمية ألعاب هواي، أعتذر عن هالشي، بس بحكم ضيق الوقت ما قدرت إنه أجرب ألعاب أكثر. بس إن شاء الله الفيديوهات الجاية، التجميعات الجاية راح يكون بيها على الأقل 5 ألعاب. بس بهذا الفيديو عبروا لي إياها هالمرة، جربت لعبتين بس بحكم ضيق الوقت. شكرا على دعمكم، نشوفكم بالفيديو الجاي.